هتعترف دلوقتي اعتراف وهتقولي ما اقدرش انكر اني بحب امشي حافي. ما اقدرش انكر ان انا مش هبطل سجاير. عايز اسافر. حرامي. هي اللي طلعت دي. يعني قلت لهم ان انا جايب درجه وانا جايب درجه تانية خالص. احنا الحمد لله في نعمه. ما اقدرش انكر اني كدبت على صاحبتي. دايما بتاخر على الشغل. ما بعرفش اظبط مواعيدي ابدا. كنت ساعات بالليل خالص كل الناس نايمه باخد مفتاح العربيه وافضل الف بيها. بسرقها يعني منها كده صراحه. يا بس اه كام ساعه وارجعها فاهم. ما اقدرش انكر اني جعان دلوقتي. كنت طيب بس دلوقتي ما بقتش طيب زي الاول. جبانه. ممكن لو شفت بورس جيلي حاله انهيار عصبي. ده شفته في الحمام وصوت وزعقت وعملت كل حاجه. ما اقدرش اني انكر اني بحبك. كنت طيب بس دلوقتي ما بقتش طيب زي الاول. تفتكر صاحبك اللي واقف هو اللي هناك ده هو ده اللي غيرني هو ده اللي بوظني. بص انا خدته هو بص عيل قد كده عيل قد كده خدته ماشي وسحبته كده ومسكته. فاكر بقى الخروجات بتاعت بالليل شديتك بقى فين كانت في الهرم ولا فين مسروق في الهرم العربيه مسروق الهرم برضه ماشي شديتك بقى فيسكو في جول بقى عرفتك بقى كل حاجه.